وقتاش حنا نبغوا نمارسوا مهنة التمثيل؟ كي يكون كاين un projet، وال projet باش يبدا الحاجة الاولى اللي نبداو بها هي السيناريو. اشياء غريبة 3 sur 1. والسيناريو يلزم له وقت، ça dépend شهر، شهرين، 3، 4، تقدر تروح حتى العام ولا اكثر، ça dépend. Silence 1 2 position action. الاولى سيناريو، الزوجة شنو هي؟ ال casting خاصة يكون على الشعر مضبوط وعلى حسب الشخصيات اللي رانا رايحين نعيطوا لهم. انا c'est bon، هذا هو ال casting اللي تفاهمنا عليه، ها ما علقناه في الحيطان. دوك lancer tournage صاحبي، هذه هي. هذا ال casting بعد ما valida عليه المخرج، واش رايحين نديرو؟ نعلقوا les photos تاعهم من هنايا بالاسم ب le rôle اللي غادي يلعبوا فيه، و les numéros تاع التليفون تاعهم راهم هنا باش نعيطوهم ونعطوهم la date تاع ال tournage. يا محايني تحسب متهمين، يا محايني عندهم قضية. OK position 1 2 3 اكسيون.